ويباح كشفها. صلى الله عليه وسلم قال رحمه الله تعالى: ويباح كشفها لتداوي وتخل ونحوهما ولزوج وسيد وزوجة وأمة. نعم، هذه مواضع ذكر المصنف فيها أنه يباح فيها كشف العورة. قال لتداوي، يعني عند الحاجة للتداوي والتخلي وهو قضاء الحاجة. قال ونحوهما كالاستنجاء والختان والاستحداد ونحوه. ثم قال ولزوج وسيد وزوجة وأمة، يعني هؤلاء كل منهم يباح له أن يكشف عورته أمام الآخر، لقوله صلى الله عليه وسلم: احفظ عورتك إلا من زوجتك أو ما ملكت يمينك. نعم. وعورة رجل ومن بلغ 10 وأمة وأم ولد ومكاتبة ومدبرة ومعتق بعضها وحرة مميزة ومراهقة من السرة إلى الركبة وليس من العورة، وابن 7 إلى 10 الفرجان، وكل الحرة البالغة عورة إلا وجهها فليس عورة في الصلاة. نعم. ذكر هنا حكم العورة بالنسبة لهؤلاء، فقال: وعورة رجل الذكر البالغ ومن بلغ 10 يعني 10 سنين وأمة، وذكر هنا أصناف الأرقاء. الأمة هي الرقيقة الكاملة، وأم ولد وهي من وطأها زوجها فأتت منه بولد فإنها تعتق بموته، ومكاتبة وهي من كاتبت سيدها على مبلغ مقابل أن يعتقها، ومدبرة وهي من كان عتقها معلق بوفاة سيدها، ومعتق بعضها هذه المبعضة. وهذه الخمسة هي غالب أحوال الأرقاء والعبيد. قال: فهؤلاء الأصناف الرجل والذكر الذي بلغ 10 سنين وهؤلاء الإماء، هؤلاء عوراتهم من كم؟ قال: من السرة إلى الركبة. ثم قال: وحرة مميزة ومراهقة، يعني أضاف عليهم الحرة المميزة وهي من بلغت 7 سنين، والمراهقة وهي من قاربت البلوغ ولم تبلغ، هذا ضابط المراهقة. قال: من السرة إلى الركبة وليس من العورة. دليل ذلك حديث جرهد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: غط فخذك فإن الفخذ عورة. وفي حديث علي رضي الله عنه: لا تكشف فخذك ولا تنظر إلى فخذ حي ولا ميت. وفي الحديثين كلام لأهل العلم. وقد جاء في حديث عمرو بن سعيد عن أبيه عن جده قال: إذا زوج أحدكم عبده أو أمته أو أجيره فلا ينظر إلى شيء من عورته، فإنما تحت السرة إلى الركبة عورة. هؤلاء من السرة إلى الركبة قال: وليس من العورة، يعني السرة والركبة ليس من العورة. واستدلوا على ذلك ما ورد عن أبي هريرة أنه قبل سرة الحسن ولو كانت عورة لم يفعلها. هذا دليل الحنابلة في هذه المسألة. ثم قال: وابن 7 إلى 10 الفرجان، يعني ابن 7 سنين إلى 10 سنين هذا عورته الفرجان فقط. ومن دونهما أقل من 7 قالوا لا عورة له. وكل الحرة البالغة عورة إلا وجهها، يعني المرأة الحرة البالغة هذه كلها عورة إلا وجهها، فليس عورة في الصلاة. هذا اللي ذكرنا، فليس عورة في الصلاة. ودليل ذلك حديث المرأة عورة، والحديث أيضا فيه كلام. وقد حكى الإجماع على ذلك ابن عبد البر وابن قدامة موفق الدين في المغني. في رواية في المذهب أن الكف والقدمين ليس بعورة كذلك، لأن المذهب إذا قال أن الوجه في الصلاة ليس بعورة فمفهومه أن الكفين والقدمين عورة فيجب أن تغطى. في رواية أنهما ليس بعورة فيجوز كشفهما. في رواية ثالثة أن الكفان أو أن الكفين ليس بعورة، وهذا وفاقا للجمهور. تفضل الشيخ. وتستحب صلاته في ثوبين كالقميص والرداء أو الإزار أو السراويل مع القميص، ويكفي ستر عورته أي عورة الرجل في النفل، وستر عورته مع جميع أحد عاتقيه في الفرض ولو بما يصف البشرة، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يصلي الرجل في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء،
رواه الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه. بعد أن ذكر أحكام العورة بالنسبة للرجل البالغ، وقلنا أنه يأخذ حكمه في العورة ابن 10 سنين والحرة المميزة والمراهقة وأنواع الإماء، فهؤلاء عورتهم من السرة إلى الركبة وليس من العورة، وأقل من 10 فهذا عورته الفرجان، ومن هو أقل من 7 فليس له عورة. والمرأة كلها عورة إلا وجهها في الصلاة المعتمد في المذهب، وفي رواية إلا وجهها وكفيها، وفي رواية ثالثة إلا وجهها وكفيها وقدميها. ذكر ما تستحب الصلاة فيه، قال وتستحب صلاته في ثوبين، يعني الأفضل أن يصلي في ثوبين ليكون ذلك أبلغ في الستر. قال كالقميص، والقميص معناه هي الثوب المعتاد الآن اللي نلبسه ونحوه، والرداء أو الإزار مع السراويل، أو الإزار يعني الرداء مع الإزار، أو السراويل مع القميص، يعني بأن يجمع فيلبس السراويل ثم يلبس فوقها القميص. قد كان النبي صلى الله عليه وسلم ورد أنه كان يصلي في ثوبين، وورد عن عمر رضي الله عنه أنه قال إذا أوسع الله فأوسعوا، يعني إذا أوسع الله عليكم فأوسعوا. ثم قال ويكفي ستر عورته، أو أي عورة الرجل في النفل، يعني من غطى ما بين سرته وركبته في النفل فإنه كاف وصلاته صحيحة. أما في الفرض فقالوا لا بد من تغطية هذا الموضع وتغطية جميع أحد العاتقين، ففي المذهب أن من صلى وعاتقاه مكشوفان فإن صلاته غير صحيحة. وبالتالي فمقتضى المذهب لو أن شخصا مثلا في إحرام فكان لابسا الإزار متزرا ومنع الرداء وصلى فصلاته ما حكمها على المذهب ليست بصحيحة، فلا بد أن يغطي أحد العاتقين، ولذلك قال مع جميع أحد عاتقيه. واشتراط تغطية أحد العاتقين هذا من مفردات الحنابلة، يعني مما انفردوا به عن الجمهور، وإلا فإن الجمهور لا يرونه واجبا وإنما يرونه مستحبا. واستدل الحنابلة على ذلك بالحديث الذي ذكره المصنف لا يصلي الرجل في الثوب الواحد ليس على عاتقه منه شيء، استدلوا بهذا اللفظ. في لفظ آخر ليس على عاتقيه منه شيء. نعم. أحسن الله إليكم. قال رحمه الله وتستحب صلاتها أي صلاة المرأة في درع وهو القميص، وخمار وهو ما تضعه على رأسها وتديره تحت حلقها، وملحفة أي ثوب تلتحف به. وتكره صلاتها في نقاب وبرقع. ويجزئ المرأة ستر عورتها في فرض ونفل. طبعا قال بعد أن ذكر ماذا يستحب في حق الرجل أن يصلي في ثوبين، قال وأما المرأة فصلاتها مستحبة في درع وهو القميص، وفي خمار تضعه على رأسها لأن تغطية الرأس شرط، وملحفة أي ثوب تلتحف به. قال وتكره صلاتها في نقاب وبرقع. والفرق بين النقاب والبرقع قالوا أن البرقع له فتحة واحدة والنقاب له فتحتان، والبرقع لباس حاجة والنقاب لباس زينة، هكذا يفرق بعضهم بين النقاب والبرقع، والمعروف الآن عندنا النقاب وليس البرقع. ولماذا كرهوا صلاتها في هذا؟ لماذا قالوا تكره صلاتها في نقاب وبرقع؟ أحسنت، لأنه سيؤدي إلى أن تغطي وجهها وخاصة أنفها وفمها، وقد نهي عن ذلك، وأيضا قد يحول دون تمكن جبهتها من السجود. نعم، تفضل. ومن انكشف بعض عورته في الصلاة رجلا كان أو امرأة وفحش عرفا وطال الزمن أعاد، وإن قصر الزمن أو لم يفحش المكشوف ولو طال الزمن لم يعد إن لم يتعمد. ذكر هنا حكم انكشاف العورة، فذكر أن العورة إذا انكشفت ب3 قيود فإن الصلاة تعاد. القيد الأول أن يكون الانكشاف فاحشا وضابطه العرف، والثاني أن يكون طويلا، الزمن طويلا زمن الانكشاف، والثالث أن يكون متعمدا. قال ومن انكشف بعض عورته في الصلاة رجلا كان أو امرأة وفحش عرفا هذا الأول وطال الزمن هذا الثاني، قال أعاد وإن قصر الزمن أو لم يفحش المكشوف ولو طال الزمن لم يعد إن لم يتعمد هذا الثالث إن لم يتعمد.
طبعا إذا قلنا انكشاف العورة الفاحش قالوا مثل السوأتين القبل والدبر، فهذا انكشاف فاحش. وكذلك لو انكشف أكثر الفخذ فهذا انكشاف فاحش في العرف. ضد الانكشاف الفاحش الانكشاف اليسير، قالوا مثل لو كان الانكشاف قليلا من الفخذ من جهة الركبة فهذا انكشاف يسير، لأنك إذا قارنته بمجمل العورة اللي هي السوأتان القبل والدبر مع الفخذ كامل صار يسيرا. قالوا وطال الزمن، مفهوم أن لو كان الزمن يسيرا فإنه غير مؤثر سواء كان المكشوف فاحشا أو المكشوف غير فاحش. ولذلك قال وإن قصر الزمن أو لم يفحش المكشوف ولو طال الزمن لم يعد إن لم يتعمد. فأما في التعمد فإن البطلان واقع في الجميع. طيب ما هو دليل هذه المسألة؟ قالوا خبر عمرو بن سلمة أو بن سلمة أنه كان يؤم قومه وهو صغير، لما كانوا يبحثون عن أحد يؤم بهم في الصلاة لم يجدوا إلا هو قارئا فكان يؤم بهم، وكان له ثوب قصير، فكان إذا سجد أو ركع انكشفت بعض سوءته، فكانت إحدى النساء تقول غطوا عنا سوءة غلامكم. ما وجه الدلالة منه؟ قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبطل صلاته. لماذا؟ لأن الانكشاف هنا يسير بالجملة، فأخذوا من هذه القيود الثلاثة: إذا كان الانكشاف فاحش والزمن طويلا أو تعمد فإن الصلاة باطلة، وإن لم يحصل هذا، إن لم يحصل تعمد أو كان المكشوف يسيرا أو كان الزمن قصيرا فإن الصلاة لا تبطل. ولذلك نقول وصف الفحش هنا الفاحش هو للمكان والمقدار، للمكان والمقدار. فمثلا السوأتان هذا فاحش مطلقا، وأما المقدار فيتحقق في الفخذ. نعم. أحسن الله إليكم. قال أو صلى في ثوب محرم عليه كمغصوب كله أو بعضه وحديد ومنسوج بذهب أو فضة إن كان رجلا واجدا غيره وصلى فيه عالما ذاكرا أعاد. وكذا إذا صلى في مكان غصب أو صلى في ثوب نجس أعاد ولو لعدم غيره، لا من حبس في محل غصب أو نجس ويركع ويسجد إن كانت النجاسة يابسة ويومئ برطبة غاية ما يمكنه ويجلس على قدميه ويصلي عريانا مع ثوب مغصوب لم يجد غيره وفي حرير ونحوه لعدم غيره، ولا يصح نفل آبق. نعم. ذكر هنا بعض الثياب اللي تستر العورة لكنها محرمة، إما لكونها مغصوبة أو لكونها حرير على الرجل أو لكونها نجسة. فذكر 3 صور للثياب المحرمة: النوع الأول الثوب المغصوب، والنوع الثاني الحرير للرجل، والنوع الثالث الثوب النجس. قال أو صلى في ثوب محرم عليه كمغصوب كله أو بعضه. والثوب المغصوب يقولون لا يصح الصلاة فيه مطلقا. طيب ماذا يفعل؟ قالوا يصلي عريانا. إذا لم يكن عنده إلا ثوبا مغصوبا فإنه يصلي عريانا. لماذا؟ قالوا لأن هذا لحق الآدمي، وقد قلنا مثلا من كان عنده ماء مغصوبا فإنه لا يصلي، لا يتوضأ بالماء المغصوب، وإنما يلجأ إلى التيمم. نعم. قال وحرير ومنسوج بذهب أو فضة. طيب إذا لم يجد غير الحرير يصلي فيه. قالوا ثوب الحرير يصلي فيه، وأما الثوب المغصوب لا يصلي فيه. لماذا؟ قالوا لأن الحرير يباح عند الحاجة ويباح للمرأة، المرأة يباح لها أن تلبس الحرير، فهو فيه استثناءات، وأما الغصب فليس فيه استثناء، فلذلك رخص فيه ما لم يرخص في المغصوب. قال إن كان رجلا، طبعا بالنسبة للحرير لأنه يحرم على الرجل أن يستعمل الحرير وأن يستعمل المنسوج بذهب أو فضة، واجدا غيره، مفهومها أنه إن لم يجد غيره فإنه يصلي فيه، وصلى فيه عالما، مفهومها أنه إن كان جاهلا فإن صلاته صحيحة، ذاكرا، مفهومه أنه إن كان ناسيا فصلاته صحيحة، أعاد، يعني يعيد بالقيود هذه: أن يكون عالما وأن يكون ذاكرا وأن لا يجد غيره. قال وكذا إذا صلى في مكان غصب. قالوا فلا تصح صلاته، من صلى في مكان مغصوب فلا تصح صلاته، فكما لا تصح صلاته لو صلى بثوب مغصوب
ولا يصح وضوءه إن توضأ بماء مغصوب، فكذلك المكان لا يصح أن يصلي في مكان مغصوب. قال: أو صلى في ثوب نجس أعاد ولو لعدم غيره. فهنا تجد أنهم قالوا الحكم بالنسبة لمن صلى في ثوب مغصوب يتركه ويصلي عريانا ولا يعيد. من صلى في ثوب حرير إذا لم يجد غيره صلى فيه ولا يعيد. من صلى في ثوب نجس، من لم يكن عنده إلا ثوب نجس يصلي في الثوب النجس ويعيد. لاحظت الفرق الآن في المسائل هذه؟ قالوا من لم يكن عنده إلا ثوبا مغصوبا لم يصلي فيه ويصلي عريانا ولا يعيد. من لم يكن عنده إلا ثوب حرير بالنسبة للرجل أو منسوج بذهب أو فضة فإنه يصلي فيه ولا يعيد. من لم يكن عنده إلا ثوبا نجسا فإنه يصلي فيه ويعيد. لماذا أوجبوا عليه الإعادة في الثوب النجس؟ أيوة، النجاسة شرط صحة الصلاة. نعم، إزالة النجاسة. قال: ولو لعدم غيره. طبعا في رواية أخرى أنه لا يعيد من صلى في الثوب النجس، اختارها الموفق. قال: قياسا على من حبس بمحل النجس. فأنتم ستقولون بعد قليل أن من حبس بمحل النجس يصلي ولا يعيد، فكذلك من صلى بثوب نجس. قال: لا، من حبس في محل غصب أو نجس. ثم قال: ويركع ويسجد. هذا بالنسبة لمن حبس في محل النجس، يركع ويسجد إن كانت النجاسة يابسة لأنها لم تنتقل إلى ملابسه. فإن كانت النجاسة رطبة قال: يومئ برطبة غاية ما يمكنه ويجلس على قدميه. ما معنى قول غاية ما يمكنه؟ أحسنت، يعني إذا كان يمكنه أن يقترب من السجود ولو زاد الاقتراب لا وصل إلى النجاسة ولا مسها فيومئ حتى لا تصل إليه النجاسة. ما معنى أنه يبقى قائما؟ لا، يركع، النجاسة لن تصله في حال ركوعه، فإذا جاء إلى السجود فيسجد حتى يصل قريبا ولا يلامس النجاسة. هذا معنى يومئ برطبة غاية ما يمكنه. ويجلس على قدميه، قالوا حتى يقلل النجاسة، لأن لابد القدم تلامس النجاسة فيجلس عليها تقليلا للنجاسة. ويصلي عريانا مع ثوب مغصوب لم يجد غيره، وهذا ذكرناه. وفي حرير ونحوه يصلي. ثم قال: ولا يصح نفل آبق. لماذا أتى بالمسألة هذه؟ ولا يصح نفل آبق. أيوة، أحسنت، قالوا هذا زمن مغصوب، غصب من سيده، غصبه من سيده. فقالوا بالنسبة للعبد، طبعا الآبق معناه الهارب الشارد، لكنهم يستعملون الشرود للجمل، يقولون جمل شارد وعبد آبق. فالعبد الآبق هذا إما أن تكون صلاته فرضا أو نفلا. فأما الفرض فإنه يصليها وصلاته صحيحة، لأنه حال كونه عند سيده لا يعتبر هذا الوقت مستقطع لسيده، بل هو حق لله. يعني لو كان هو أصلا مع سيده وجاء وقت الفرض فإنه يذهب يصلي الفرض، ولو كان عند سيده عمل نعم، فهذا الوقت مستقطع أصلا من حق سيده حال عدم هربه. أما النفل فقالوا لا، فلو كان مع سيده ومنعه سيده من صلاة النفل أو من صيام النفل حق له منعه. فإذا هرب فهذا الزمن مستقطع ومستحق لسيده. تفضل. ومن وجد كفاية عورته سترها وجوبا وترك غيرها لأن سترها واجب في غير الصلاة ففيها أولى. وإلا يجد ما يسترها كلها بل بعضها فليستر الفرجين لأنهما أفحش. فإن لم يكفهما وكفى أحدهما فالدبر أولى لأنه ينفرج في الركوع والسجود، إلا إذا كفت منكبه وعجزه فقط فيسترهما ويصلي جالسا. نعم. يقول الآن عندنا شخص يجد بعض كفاية عورته، إما كلها أو بعضها. قالوا من وجد كفاية عورته، طبعا عورته يعني من السرة إلى الركبة، سترها وجوبا وترك غيرها.
قال لأن سترها واجب في الصلاة في غير الصلاة ففيها أولى. فإذا لم يجد ما يسترها كلها قال فيقدم الفرجين القبل والدبر لأنهما أفحش. فإذا كان لا يجد إلا ما يستر أحدهما فماذا يقدم؟ يقدم الدبر. قالوا لأنه ينفرج في الركوع والسجود. وقال بعضهم يستر القبل لأنه يستقبل به القبلة وليس له ما يستره. فإذا الآن هو ذكرنا أن المذهب يشترط أن يستر العورة من السرة إلى الركبة وأن يستر أحد العاتقين، ولذلك تكلم هنا عن العاتقين، إلا إذا كفت منكبه وعجزه. يقول عند سترة تكفي منكبه يستره وعجزه فيستره. ويصلي جالسا، يصلي في هذه الحال جالسا. وقال بعض الفقهاء لا، يترك المنكب مكشوفا ويستر السوأتين الفرجان يسترهما، وهذا القول أوجه. تفضل. ويلزم العريان تحصيل السترة بثمن أو أجرة مثلها أو زائد يسيرا، وإن أعير سترة لزمه قبولها لأنه قادر على ستر عورته بما لا ضرر فيه، بخلاف الهبة للمنة ولا يلزمه استعارتها. ويصلي العاري العاجز عن تحصيلها قاعدا ولا يتربع بل ينضم بالإيماء استحبابا فيهما، أي في القعود والإيماء بالركوع والسجود، فلو صلى قائما وركع وسجد جاز. يقول ويلزم العريان تحصيل السترة. كيف يحصلها؟ ذكر أوجه التحصيل: بثمن شراء أو أجرة يستأجرها، بثمن مثلها أو زائد يسيرا، يعني في الأجرة أو في الثمن. طيب فإن كانت الزيادة فاحشة لم يلزم، كما ذكرنا في التيمم، إذا كان الماء يباع عليه بثمن فاحش زائد عن المعتاد فإنه لا يلزمه أن يشتري. قال وإن أعير سترة لزمه قبولها، يعني شخص أعار سترة يلزمه قبولها. وسيذكر بعد قليل لا يلزمه أن يبادر بالاستعارة، لا يلزمه أن يقول لأحد أعرني، لكن لو أعير لزمه القبول لأنه قادر على ستر عورته بما لا ضرر فيه. قال بخلاف الهبة للمنة. أما لو جاء واحد وهب ما يستر به عورته قال لا يلزمه. ليش؟ قال للمنة. وابن قدامة رحمه الله يقول يلزمه. لماذا؟ لأن ما يلحقه من التبعة بصلاته وعورته مكشوفة أشد من المنة التي تلحقه بتحصيل السترة بالهبة. يقول هذا في المغني ابن قدامة رحمه الله. قال ولا يلزمه استعارتها، لا يلزمه استعارة ماذا؟ السترة. ويصلي العاري العاجز عن تحصيلها قاعدا بالإيماء. يقول الذي عجز عن تحصيل السترة بوجه من الأوجه السابقة ماذا يفعل؟ قال يصلي قاعدا إيماء استحبابا فيهما، يعني في القعود والإيماء بالركوع والسجود. فلو صلى قائما وركع وسجد جاز. طبعا ما دليلهم على أنه يصلي قاعدا وبالإيماء؟ قالوا ما روي عن ابن عمر أنه قال في قوم انكسرت بهم مراكبهم فخرجوا عراة، قال يصلون جلوسا يومئون إيماء برؤوسهم. قالوا وهذا ورد عن ابن عمر ولم ينقل خلافه، فكان إجماعا. قالوا ولأن ستر العورة آكد من القيام. يقولون ستر العورة آكد من القيام. لماذا؟ قالوا لأنه لا يسقط بحال من الأحوال ستر العورة، والقيام يسقط للعجز ويسقط في النافلة. قالوا وكذلك القيام مختص بالصلاة، وستر العورة واجب في الصلاة وخارج الصلاة. أما لو صلى قائما وركع وسجد فإنه يجوز هذا الفعل، وإنما استحبينا له أن يصلي قاعدا ويومئ إيماء. تفضل. صلى الله عليكم. قال رحمه الله ويكون إمامهم أي إمام العراة وسطهم أي بينهم وجوبا ما لم يكونوا عميا أو في ظلمة. ويصلي كل نوع من رجال ونساء وحده لأنفسهم إن اتسع محلهم، فإن شق ذلك صلى الرجال واستدبرهم النساء ثم عكسوا، فصلى النساء واستدبرهن الرجال.
فإن وجد المصلي عريانا سترة قريبة عرفا في أثناء الصلاة استتر بها عورته وبنى على ما مضى من صلاته، وإلا يجدها قريبة بل وجدها بعيدة ابتدأ الصلاة بعد ستر عورته، وكذا من عتقت فيها واحتاجت إليها. يقول: ويكون إمامهم، يعني إمام العراة، وسطهم. ثم بين معنى المقصود، قال بينهم. ليس معنى وسطهم أن يكون عن يمين 6 وعن يسار 6 و5 5، لا، ممكن يكون عن يمين 1 وعن يسار 4 5. فهذا أراد المصنف أن يبين معنى وسطهم، يعني يكون بينهم وجوبا ما لم يكونوا عميا أو في ظلمة، فيصلي أمامهم. يصلي أمامهم استحبابا ولا وجوبا؟ استحبابا لا وجوبا. ثم قال: ويصلي كل نوع من رجال ونساء وحده لأنفسهم إن اتسع محلهم. لو افترضنا أن عندنا مجموعة من العراة وعندنا بيت في غرف، فيصلي كل واحد منهم في غرفة مستقلة، هذا معنى قوله إن اتسع محلهم. فإن شق ذلك، يعني كانوا هم كلهم في غرفة واحدة ولا يمكن أن يصلي كل واحد لوحده، قال: صلى الرجال واستدبرهم النساء ثم عكسوا، فيصلي النساء ويستدبرهم الرجال. قال: فإن وجد المصلي عريانا سترة قريبة عرفا. قريبة يعني ما ضابط القرب هذا؟ قال: عرفا. في أثناء الصلاة ستر بها عورته وبنى على ما مضى من صلاته. قالوا مثل لو كان إنسان يصلي وهو مكشوف العورة، وفي أثناء الصلاة جاء شخص فألحفه بملحف أو بشيء يستر به عورته، أو كان يشاهدها قريبا منه فأخذها، فيبني على صلاته، يعني لا تعتبر صلاته بطلت وتنقطع ويبدأ من جديد، لا، بنى على صلاته يعني أكمل. دائما معنى البناء الإكمال، والابتداء يسمونه استئناف. قال: وإلا يجدها قريبة بل وجدها بعيدة ابتدأ الصلاة بعد ستر عورته. يعني لو كانت هذه السترة بعيدة عنه ويحتاج حركة كثيرة حتى يذهب يأخذها، والحركة الكثيرة حكمها تبطل الصلاة، فنقول الصلاة باطلة وتعتبر تنقطع بهذه الحركة الكثيرة، ويلزمه أن يستر عورته بهذه السترة ثم يعيد الصلاة ويبتدئها من جديد. قال: وكذا من عتقت فيها واحتاجت إليها. كيف عتقت فيها؟ نعم، قالوا مثل امرأة أمة كانت تصلي فدخل عليها سيدها وهي تصلي وقال: أنت حرة. الآن لما كانت أمة عورتها من إيش؟ ولما صارت حرة صارت كلها عورة، فالآن لزمها أن تستر العورة الكاملة. ولذلك ذكروا أن هذه مما يلغز بها امرأة بطلت صلاتها بكلام رجل، قالوا هذا يقال في مثل هذه الأمة. فهذه الأمة حكمها حكم المسألة السابقة، إن كانت السترة قريبة منها تستر وتبني، وإن كانت السترة بعيدة تحتاج إلى حركة كثيرة فصلاتها باطلة وتقطعها وتأخذ السترة وتستر بها عورتها وتبتدئ الصلاة من جديد. ونقف هنا والله أعلم، وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين.